سلام شطوراتي الحلوين. عملتها الفكرة معاكم دي قبل كده. من الجيركن بتاع مسحوق المواعين، وفيديو تاني طبعا هنزله لكم لو عايزينه في التعليقات. بالنسبة بقى لفكرتنا النهاردة، هو قمع بتعمليه للبهارات، لتحطي اي حاجة في برطمان، في ازازة تكون الفتحة بتاعتها واسعة. بينفعك كتير قوي كمان في البهارات. كل حكاية ازازة بتاعت الزيت، زي ما انتم شايفين كده، كبيرة او صغيرة. انا عاملاها كنت برضو في قبل كده برضو في فيديو، بس كانت الازازة صغيرة. طبعا ده مش هنرميه، هنسيبه. هقول لكم اخر الفيديو هنعمل فيه ايه. بالنسبة للازازة هبدأ اقطعها من بعد المقبض اللي بتمسكيها منها، حوالي 2 سنتي كده. بعملها بسكينة او بمقص، ويستحسن بمقص بالشكل ده، واقصها بالشكل اللي انتوا شايفينه ده. على فكرة دي اعادة تدوير، يعني ممكن تعمليها وممكن لا، يعني على حسب انتي بتحبي ايه. بس هي فكرة جميلة جدا وبتنفعني كمان في اي حاجة، في بهارات بقى، في سكر بودرة بحطه في ازازة، بحطه في برطمان، بتنفعني برضو. طبعا بعد كده ببدأ بقى ايه، عشان بتكون حامية من الاطراف، ببدأ بقى بولاعة احركها كده، حاجة حركة بسيطة كده من فوق بالشكل ده، لغاية ما تبقى ناعمة شوية، عشان ايه ما تجرحنيش ولما اجي استخدمها. وبعد كده انشفها من جوه، سواء بقى فيها زيت او ميه كنت غسلها، غسلتها كويس ونشفتها، وكده بتكون جاهزه. القمع التاني انا كنت عاملاه من ازازه صغيره، القمع ده ازازه كبيره، ممكن بقى ينفع تحطيها بالشكل ده كده. بتكون جميله جدا وبتسهل لك امورك. ممكن بقى بعد كده تغيريها كذا مرة، يعني تستخدميها كذا مرة، وبعد كده ممكن تغيريها لما تجيبي ازازة تانية. بالنسبة بقى زي ما قلت لكم قبل كده في اول الفيديو، ان احنا هنستخدم الغطا بتاع الازازة دي ازاي. على فكرة كل ما تجيلي ازازة بشيل الغطا ده، وبحبه جدا في اي حاجة بستخدمها، سواء اكياس زي دي كده، وبربطها بيه حرفيا، يعني زي ما انتم شايفين كده، بدخل الكيسة بالشكل ده واقفلها. اقفل الكيسة سواء كده او بطريقة تانية برضو هوريها لكم. بصراحة بيبقى كنز عندي في البيت، اول ما الازازة تفضى بعملها كده، سواء ازازة صغيرة او ازازة كبيرة. بشيل الغطا زي ما انا وريتكم في اول الفيديو، واخدهم كده واشيلهم، بيبقوا عندي زي كليبسات كده بقفل بيهم الاكياس. او ممكن بالطريقه دي، ودي الافضل عندي اللي بعملها بيها دايما، بعملها كده واقفل الكيسه بالشكل ده، وكده بتكون عندي الكيسه زي ما هي، زي كأنها ازازه او برطمان. بتبقى فكرة نموسة يا أنوسة، بتعمليها بكل سهولة، بمنتهى السهولة المتسهلة. قولولي بقى في التعليقات، بتحبوا الأفكار بتاعت إعادة التدوير ولا لأ، عشان بعد كده لو في أفكار تانية أقولها لكم. وياريت بقى أعرف رأيكم في التعليقات، ولو عجبكم الفيديو واستفدتوا منه، ياريت بقى لايك ومشاركة مع أصحابكم عشان يستفيدوا. كانت معاكم مها القناوي، مع السلامة.